الضحك فين اخاي دابا سيدي. كان يدير هاد الحاجه، ماشي كنخليها شي حاجه. حاجة هاد ال partie اللي وقع لي. لا هو كتقول لك. صافي قلت لها ديال حنا وقف وقف داك الشيء. دابا حنا المشكل ديالنا ماشي يقول لك شر البلية ما يضحك. لا دابا كيفاش غنفكوها؟ قال لك الهم بلا هو كيضحك. كيضحك اخاي، هذا هو كلشي تسالى. لا شحال. كريم، والله إلا كريم. يا خاوي. trois G خاوي. trois G مشى. ما كانت سالت. ماكلة تسالت، سات فلوس ال transport ما عاد تجيبش رجعوا اصلا. هذا عندك شي حل هذا الشيء اخاي؟ حل واحد كاين. شنو هو؟ ما يجيب لها من النصب وصافي. ماشي انا من النصب، والله يجيب شي واحد فكنا هاد الوحايد والسلامة. لا والله قاو داير اصلا بحال البارح هو تيسوتيني صاتي البارح حداد. هذاك الشرغو. شرغون وحلام جبرتيهم ستيت وتسال وحتى البحر نشف. يلا دابا شنو نعمل؟ الماء تسالى. لا الماء هو اللي ما كيتسالاش الحمد لله نشف. والو عمرها ما وقعت لنا الدراما بحال هكا خياتي. ايوا. ها اشكون؟ شكون؟ زيد زيد. زيد اخويا، تفضل مرحبا بك. زيد اخويا، تفضل مرحبا بك. السلام. عليكم السلام ورحمة الله، تبارك الله عليك. زيد الصحة لاباس، مرحبا بك اخويا سي هيثم. هيثم. سماك الله اخويا، سماك الله. كنا كنباقشوا فاين. سماك الله اخويا. حنايا قناة ديكي اخوتي. مرحبا بك، قناة ديكي عندنا. عبد الحليم شي اسئلة بعدا. حنا راه مصلوح، حنا كنتسناو شوية بحال. زيد زيد. تفضل مرحبا. بسم الله، الله يجازيكم. الله يرضي، هذا نهار كبير هذا، مرحبا بك اخويا. قال لك يا سيدي عندنا واحد المسابقة. بلاتي قبل ما تطرح لنا الاسئلة، دابا شنو تشرب؟ شي حاجة كاينه بغيت تشرب؟ ماشي نمشي نسخن شخصي. لا لا صافي حتى لا باش عدوا براسك. لا ودي على صافي. بلاتي حلو خاسر هنا. خسار والله يا اخي، خاصنا قرايه مع الراجل فوق باش يفيدنا وتينا عاد الظروف. اللي بغيتو اخا. يا اخي مرحبا بك يا اخي. مرحبا بك اخي، مرحبا بك، تفضل اخي. شوف عندنا شي اسئلة غنطرحوها عليكم. ياك؟ الجوائز ديالها شنو هي؟ قال لك غتمشيو للارجنتين. هاتي. ايدي سمني. لا بريمو اخي، هاتي. رحلة شخصية. نشوفوا ميسي، ميسي في الارجنتين ولا في برشلونه؟ دابا اسبانيا. اسبانيا. شوف اسبانيا تروح الارجنتين. نتسناو في الارجنتين في ما السنة عندنا. نبقاو مع اديس ولا نتسنى نسمع ميسي. صافي لا صافي. اخي الوقت كيمشي. صافي اسمح لنا الله يرحم يما. كنمشيو للجيران الاخرين. اسمح لنا الله يرحم والديك، زيد اخي تفضل. قال لك يا سيدي السؤال الاول. السؤال الاولاني ضروري. تفضل اخي. علاش بيتزا؟ تسمعوا لي حيت اسئلة كيضحكوا. يا سابقنا، زيد اخي زيد، ماشي مشكل زيد. قال لك بيتزا علاش هي مدورة؟ كنعملوها في كرتونة مربعه وكناكلوها مثلثة. سؤال هذا يا اخي حسن. جاوبوا اخي. نعاودوا ولا بلاش؟ لا لا لا، السؤال لا، السؤال باين. علاش بديت؟ شنو باينة كتفهم كلشي. باينة كتفهم كلشي بحال هكا وقيلا انا غنجاوبو، انا غنجاوبو، انا مقيد يلا. الاسئلة بحال هادي. علاش بيتزا مدورة كنعملوها في كرتونة مربعه كناكلوها مثلثة؟ اش غنقول لك اخي، بيتزا معروفة فيها الزيتون، جبن دبوله، البندوله، شامبينيون، شامبينيون، كامبا. كامبا. باينة طلعتي كتفهم كلشي يا لا اخي. مخلطه. اذا خصها تكون مربعه ومثلثه مثلثة ومستطيله. ومربعه وحنا ماشيين معاها في برافو الراس. عليكم، حسبوا الجواب صحيح. الله يا اخي. الذكاء ديال السيد. السؤال الاول اخي. ما قلتلكش كاين خمسة الاسئلة ماشي غير واحد. ماشي مشكل، يا ربي نعاودنا نجاوبوا عليهم في هذا الشيء. زيد اخي. كما كتعرفوا حنايا المغاربة اتاي بزاف. فين ما مشيتي. الله يا اخي. كنتو ما كنتو تعدلوا لي اتاي. وهذا اش غنقول لك اخي، السكر والو في واحد الساعة قاعدة. المهم بعد. والله. قال لك علاش كنشربوا اتاي؟ هذه ساهله الله يرحم. ما تعمرش شي اتاي كيتنكل. برافو ليك والله، جبرتيني عاود نجاوبوا هاد الجواب. اش عندك؟ جاوب. شوف هاد خانا كيفهم في كلشي ما معناشي. لا هذا هذا دينك. انا جاوبت اخي رأس السؤال الحربة. الاول وهو جاوب السؤال الثاني، حنا ماشي هيدا كنتعاونوا. زيد اخي. ماشي مشكل الدنيا هذه. زيد. قال لك يا سيدي شنو هو الفرق ما بين الصحراء والسيمانه والموس؟ هذا سؤال جاوبوا. انا ما عرفتش صاحبي ماشي السياسة.